السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات عندي هاد لاطاخت سنين وانا كناكلها في طنجه، بالضبط في كابس بارتل، القهوه ديال كابس بارتل، وكنحماق عليها وما كنعرفش لا وصلت. بديت كنبحث على البنات حتى لقيتها. انا درتها هنا تشيز كيك. كيف يمكن لكم البنات ديروها على شكل طاخت؟ هنا هاد لي فون كنجيبهم البنات انا من بيم. عندنا الوقت كنديروها شكل تشيز كيك. كيف يمكن لينا نديروها في هاد لي فون ديال البيم، ونقدروا نبدلوا، مره نديروا تشيز كيك على شكل تشيز كيك، مره نديروها في لي فون ديال لي طارت. صافي البنات هانتوما شوفوا، كتجي البنات الكريمه عاقده، خصوصا البنات العشاق، الناس اللي كيعشقوا الحامض، راها رائعه. نخليكم البنات مع المقادير وطريقه التحضير. هنا البنات غادي نعطيكم الكميه مدوبله. انا غادي ندير الكميه غير النصف، لانه عندنا البنات ديجا نيسلي جاهزه، انت كي كتشوفوا مجهزاه. غادي ندير 2 كيسان ديال، عفوا كاس ونص ديال السكر ثقيل، 2 كؤوس ديال نيدو، وعندي كاس عامر ديال الماء طايب. هانتوما البنات كي كتشوفوا الماء راهو طايب، كاس ديال الماء. انا ما عمرتش الكاس لان عندي نصف الكميه. صافي البنات، وغادي ندير كل شيء في المولينكس وغادي نطحنها مزيان مزيان. كنركزوا ليا البنات على هذا مزيان مزيان، لانه السر ديال الوصفه او الكريمه هي انها تطحن مزيان باش كتجينا الكريمه ملسه، كتجينا بحال الفرomاج. صافي البنات، انا هنا درت غير كاس واحد لان ديجا عندي انا نسلي موجد. نتوما ضروري ديروا 2 الكؤوس، تدوبلوا المقادير، لان انا ما درت غير النصف تقريبا المقادير، حيت عندي انا ديجا نسلي موجد باش هنا البنات عندي 50 غرام ديال الزبده، وعندي 3 القشرات الحامضات. ديك الحامضات اللي غنعصر غادي نديرهم القشرات ديالهم. دابا غادي ندير البنات الزبده، غادي نضيفها. هاد الزبده عندي رطبه البنات كما كيبان لكم. دابا نتوما الا درتوا المقادير مدوبله غادي ديروا 100 غرام ديال الزبده، تكون بدرجه حراره المطبخ. صافي البنات، غادي نطحن مزيان مزيان مزيان. دائما كنقول لكم خصها تطحن الكريمه مزيان باش كتجينا الكريمه عفوا رطبه. هذا هو السر ديال الكريمه البنات، باش كتجينا رطبه. غادي نطحن مزيان حتى الزبده عفوا كتنسجم ليا مع الخليط ديالي. والبنات كندير واحد السباطول ولا واحد المعلقه كنزل بها دوك الحواف، لان ضروري غادي يكون صافي البنات. ودابا غادي نضيف 3 الحامضات معصرين وقشره الحامض اللي قلت لكم، ونعاود البنات نطحن ثاني من جديد. دائما كنوصيكم على الطحين. السر ديال الوصفه هو انها تطحن باش كتجينا رطبه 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 بحال الشكل ديال المايونيز. هانتوما البنات انا غنوريكم وهي كتطحن الشكل ديالها. ملي كنضيف البنات الحامض كتعقد عندي الكريمه. صافي البنات، غادي نطحن مزيان حتى نتحصل على الكريمه ديالي رطبه كيف بغيت. هنا البنات غادي نقلبها ونشوف. ضروري البنات كنزل دوك الحواف، لان بعض الاحيان كتجمع ليا الكريمه اللي كتكون شويه عاقده في الجناب. غادي نهبطها، نقي دوك الحواف نهبطهم ونعاود نطحن حتى كتبان ليا الكريمه ولات كلها شكل واحد. صافي البنات، ودابا غنوريكم كيفاش يكون القوام ديالها. هاي كي كتبان لكم راها عاقده، شوفوا كي كتبان راها عاقده. هذا هو القوام اللي خصكم تحصلوا عليه. صافي هنا مجهزه انايا البسكوي ديالي. بسكوي عادي البنات، كندير 200 غرام ديال البسكوي، كنطحنها وكنخلطها. اللي جمعها ليا ديال الزبده خصها تكون مجموعه، اللي كنجمعها في اليد وكتجمع ليا. صافي كنسرحها في القالب ديالي. تشيز كيك البنات، القاعده تشيز كيك الكلاسيكيه اللي كنديرو. صافي البنات، وغادي نفرغ الكريمه ديالي فوق البسكوي على هذا الشكل. غنفرغ البنات، غنحيد كاع داكشي اللي عالق في المولينكس، لانه الكريمه شويه عاقده، كيكون داكشي اللي عالق شويه كتير. صافي البنات، وغادي نسوي الوجه ولا غادي نقاد الوجه ديالها على هذا الشكل. صدقوني البنات اللي عشاق الحامض او الناس حتى اللي ما عندوش مع الحامض، فريمون كتجي هاد الطرطه كتجي خطيره البنات. كتباع غاليه، فريمون كتباع غاليه بزاف. سنين يا البنات وانا كنقلب على الوصفه، ولكن الحمد لله اون فان كونط لقيتها. صافي البنات، غادي نجيب واحد البابي فيلم او سلوفان
وغادي نقاد ليها، غادي نغطيها وغادي نحتفظ بها اقل شيء واحد 6 سوايع. انا البنات صراحه بيتها ليله، صوبتها اليوم وما قديتها حتى النهار الثاني. من الاحسن تبات ليله في الثلاجه، غير في الثلاجه ماشي في المجمد. وهنا البنات شاركت معكم فيديو اخر، درت لكم فيديو في وسط فيديو. هنا جهزتهم هي في هاد الهاشوار العاديه لاله الحدقه. جهزت الكريمه هانتوما كتشوفوا البنات. وهنا جبت هاد لي فون ديال بيم صافي. غادي نفرغهم في انا تقريبا هاد الكميه اللي عطيتكم كتعطيني 8 ديال الحصص او 8 ديال القطع ديال هاد لي فون ديال البيم. حتى هما البنات كيجيو غزالين وكيجيو راقين. الا عندنا شي ضيافين ولا شي حاجه حتى لاخر لحظه وكنعمروهم. نقدروا ميم نديروا دوك الصغيورين اللي كيكونوا في مرجان، دوك لي فون الصغيورين، اولا نقدروا نصاوبهم الا كنا عندنا الوقت نصاوبهم بيدينا. هانتوما البنات ها الكريمه ها هي. صدقوني البنات هاد الكريمه راه روعه، من اروع الكريمات البنات. واخا كتبان لكم البنات هكذا كتبقى في الثلاجه، وراك شوفوا في الاول ديال الفيديو كتجي عاقده، كتجي كريميه. صافي البنات انا غادي نستمر غنعمر لي فون ديالي. عندي تقريبا 8 غنعمرهم ب8 وغادي نديرهم غنديرهم عفوا يبردوا، نخليهم في الثلاجه اطول مده ممكنه حتى الوقيته ديال التقديم. وهنا البنات غادي نرجع معكم لاطارت ديالي او تشيز كيك ديالي عفوا. غادي نديمو ليه بشويه. انا البنات حليت الساخكل غير بشويه. غادي نجيب واحد الميس كيتديمولا معنا بسهوله. كنجيب واحد الموس يكون الراس ديالو شويه، يكون لو بو ديالو يكون غون هكذا داير، ما يكونش بوانتو، ما يكونش مرقيق باش ما المهم موس عادي وصافي. صافي غادي ندورو على هذا الشكل صافي. وكنزول الساخكل ديالي بسهوله كيف ما كيبان لكم. وها لا طاخت ديالي البنات جاهزه. تقدروا تزينوها البنات بمبشور ديال السيترون. صافي البنات وهنا بعد ما قطعتها كيف كيبان لكم ها هي كتجي البنات ولا اروع. كتجي غزاله البنات. هانتوما كتجي كريميه وكتجي زوينه. كنصحكم البنات تجربوها وردوا عليا في التعاليق. وهنا البنات بالنسبه هاد لي طارت ولا هاد لي طاختولات الصغار زينتهم على هذا الشكل. رشيتهم غير بمبشور ديال الحامض. سمحوا لي البنات بالنسبه للتشيز كيك الكبير راه ما زوقته ما زينته ما حتى شي حاجه لان فريمون ولادي ما خلاونيش. كي خرجتهم من الثلاجه ماما عطينا صافي حطيت لهم. صافي البنات هنا كي كتشوفوا الكريمه كيفاش راه كتجي. راه كتجي البنات عاقده. صدقوني البنات غنعاود نقولها لكم بالنسبه للعشاق السيترون او الحامض راه غيموتوا عليها. وحتى اللي ما كيبغيش الحامض لان فريمون واحد الوصفه اللي تستاهل او تستحق التجربه. جربوها البنات وردوا عليا. شوفوا البنات الشكل ديال الكريمه كيفاش داير. صافي البنات وبهذا كنكون وصلت نهايه الفيديو. شكرا لكم البنات، شكرا للناس الجداد اللي التحقوا بالقناه. الى فيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.